السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نديرو لا دوزيام فيديو في السيري دي فيديو ديال لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون. كما درنا لا ديرنيير فيديو كانت على لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك، ستادير on a passé من لي شارج دو لا كونتا جينيرال مشينا لي شارج دو لا كونتا اناليتيك، وشفنا بان باش ندوزو من لي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال خصنا نزيدو واحد لي شارج اللي ما كيكونوش في الكونتا جينيرال واللي يعني بور لوغ بيرتينيتي ولا الاهميه ديالهم كنزيدوهم، وكاينين دي شارج اللي كاينين في الكونتا جينيرال اللي ne sont pas pertinentes اللي حنا دايرينهم غير بور دي ريزون فيسكال، دونك كنحيدوهم. دونك كنزيدو شارج سوبليتيف، وهذوك اللي كنحيدوهم كيتسموا لي شارج نون انكوربورابل. دونك باش كنلقاو لي شارج لا كونتابيليتي اناليتيك. تري بيان. دابا لقينا لي شارج لا كونتابيليتي اناليتيك، حتى هما غادي نحاولوا نديروا لهم اون كلاسيفيكاسيون ولا غنصنفوهم. دونك on va voir ce qu'on appelle les charges directes et les charges indirectes. Bien. قبل ما يعني نديروا التعاريف ديال charge direct indirect كما جرت العاده دائما جو كومونس بار ان اكزامبل. بار اكزامبل عندي واحد لونتربريز اللي كدير لا برودكسيون ديال لي فيست en même temps كدير لا برودكسيون ديال لي شوميز. دونك باش بور برودوير لي فيست شنو هي لا ماتيير بروميير اللي خصها دو كوير. دونك يعني ملي كتشري لي ماتيير بروميير هاد لو كوير عارفين بانه غيدخل في لا برودكسيون ديال لا فيست. وعندنا عاوتاني اون برودوي لي شوميز. هاد لي شوميز واش محتاجين لهم دي تيسو. تري بيان. دونك نهار اللي كنشري لا ماتيير بروميير ان ميم طون شريت الكوير شريت تيسو، فاش كنجي ندخل يعني انا الهدف ديالي من الكونتا اناليتيك بيان سور هو باش نحسب لي كو. منين نجي نحسب لو كو ديال لا فيست، يعني ملي كنلقى لو كوير راه ديريكتومون كنحسبوا على لا فيست. يعني الا ما غيتحسب الكوير ما غيتحسب ديريكتومون على لا فيست، وعلى ما غيتحسب التيسو غيتحسب على الشوميز. دونك التيسو ما غيدخلش في لا فيست ولا الكوير غيدخل في الشوميز. دونك هاد الشارج هادي كل شارج مثلا ولا فري ديال لي ماتيير بروميير كيدخلوا ديريكتومون في لو برودوي كونسيرني. دونك هادو سو سون دي شارج ديريكت. باغ كونطخ نبقى توجور نفس لونتربريز ولكن عندي دي فري ديفيرون. مثلا عندي الفري الاولى فري التليفون، مثلا فان دو مو كتجيني لا فاكتور التليفون وانا كندير لا برودكسيون ديال لي فيست وديال لي شوميز. دونك هاد الفري التليفون على ما غنحسبهم واش على لي فيست واش على لي شوميز ولا عليهم بجوج. المنطق تيقول بيان سور غنحسبهم على لي دو برودوي. علاش؟ لان لونتربريز فاش كتخدم وكتواصل مع لي كليون مع لي فورنيسور راه اون ميم طون الشوميز و اون ميم طون لا فيست. دونك ملي غنجي امبوتي ولا غنحسب لي شارج ديال التليفون، دونك خصني باردون عندي شارج ديال التليفون عندي عاوتاني حتى الشارج ديال الالكتريسيتي. مثلا كونتور ديالكتريسيتي ولا ضو ولا كي سكي فالابل بور لو اي فالابل بور الالكتريسيتي. دونك هاد النوعين ديال لي شارج كيدخلوا اون ميم طون. دونك مثلا الالكتريسيتي ولا لو كيدخل اون ميم طون غنحسبوه على الفيست وغنحسبوه على الشوميز. العكس هنا كل حاجه كتحسب على ان سول برودوي. لا ميم شوز بالنسبه للتليفون غتحسب على الفيست وغتحسب على الشوميز. دونك مثلا ملي كتجيني لا فاكتور مثلا 1000 درهم شحال غنحسب على هذه وشحال غنحسب على هذه. دونك كاينين بزاف الوسائل اللي غنشوفوا من بعد نقدروا نحسبوا بهم. مثلا الا كانت عندي نفس لا كونتيتي نقدر ندير نص لي فيست ونص لي شوميز. تخيلوا معايا انني هنا نتجت 3000 وهنا نتجت 1000. دونك يعني من غير المنطقي انني نقسم على جوج. نقدر مثلا قلنا هنا 3000 هنا 1000 يعني نقسموا على 4 نضربوا في 3000 ونضرب. المهم كاينين واحد المجموعه ديال لي كليب دو ريبارتيسيون ولا واحد المجموعه لي كريتير دو ريبارتيسيون. غير اللي خصنا نفهموا دابا انا اللي بغيت نفهمكم هو شنو الفرق ما بين شارج ديريكت وشارج انديريكت. شارج ديريكت امبوتي ديريكتومون افيكتي ديريكتومون لو كو ديال لو برودوي. باغ كونطخ ملي كيكون عندي دي شارج اللي باش نافيكتوهم لو برودوي خصنا واحد الطريقه باش نحسبوا. دونك خصنا حتى كنقسموا بيناتهم عاد كل واحد نعطيوه حقه. هذه كيتسمى شارج انديريكت. Donc, il faudrait avoir le tarif. Les charges directes sont impurités ou affectées directement au coût de production de revient du produit. Les charges indirectes sont affectées après, bien sûr, une répartition, une طريقة توزيع اللي خصنا نفرقوا بيناتهم عاد كل واحد ياخذ الشارج ديالو. دابا عاد دوزو للتعريف. Les charges de la comptabilité gestion sont classées en deux types. Qu'est charge directe? Ce sont des charges qui sont affectées sans ambiguïté, ni calcul intermédiaire, au coût de produit considéré. يعني نيشان كنافيكتوهم لو برودوي.
اكزومبل ماتيير بروميير هو اللي عطيتكم دابا مان دوفر ديريكت ماشي اي مان دوفر اللي كتكون ديريكت بحال مثلا الناس اللي كيخيطوا لي فيست بوحدهم هذه مان دوفر ديريكت والناس اللي كيخيطوا لي شوميز الصالير ديالهم دونك هادو مان دوفر ديريكت. باغ كونطخ الا كان عندي واحد لو سالاري مثلا كيدير الفينيسيون اون ميم طون كيفيني لينا هادو دونك سوكا ما كتبقاش مان دوفر ديريكت هذه ماشي ما كتبقاش شارج ديريكت ايتترا. لي شارج انديريكت اللي هما هادو ce sont des charges qui intéressent plusieurs produits. Donc, il intéresse deux produits. Ils doivent faire l'objet d'un calcul intermédiaire avant d'être imputés au coût concerné. يعني أنا باش نحسب الضوء على لا فيست خصني نشوف الطريقة باش غنفرق بيناتهم عاد نقدر نحسبوا على هذا. Exemple, consommation d'électricité, d'eau, du gaz. هنا الغاز بيان سور إلا كان عندنا شي برودوي كتستعملوا الغاز. De téléphone, les coûts salariés du personnel administratif. Maintenant, le salaire du directeur. Le directeur, qui gère une entreprise, qui gère les deux produits. Donc, je vais vous donc, la répartition. Donc, nous avons les charges directes. C'est l'objet de la vidéo. Qui fait que nous les charges directes ou les charges indirectes. Pardon, mais nous faisons les charges directes ou les charges indirectes. Très bien. D'abord, on dit le schéma. Donc, les charges directes. هذا هو لو تخيلوا هنا لي فيست ولي شوميز في لي شارج ديريكت افيكتاسيون ديريكت عقلوا على الاسهم اللي كدرت في الشارج ديريكت. بالنسبه لي شارج انديريكت قبل ما يتالبيطاو لي كود برودكسيون او بيان دو ريفيان خصني ندير لهم واحد ريبارتيسيون خصني نعرف كيفاش نوزعهم. كدير واحد سكون ابل اون سو ريبارتيسيون كاينين دي ميثود من بين لي ميثود كاين سونتر داناليز وعاد كندير لامبيوتاسيون. هاد السونتر داناليز ان شاء الله يكون هو الفيديو اللي غتجي بيان سور ابري. Très bien. Comment répartir les charges indirectes? Il y a une méthode simple de répartition. Cette méthode consiste à répartir globalement les charges indirectes entre les différents coûts en choisissant un critère de répartition. Maintenant, le critère اللي قلت لكم مثلا la quantité 3000 1000 نقسموا على 4000 ومن بعد نضربوا في 3000 pour les vestes ونضربوا في 1000 pour les chemises. هنا des exemples. Quantité de matière utilisée, nombre d'heures de main-d'œuvre directe, quantité vendue, مثلا إلا جينا نحسبوا les frais de transport مثلا ديال livraison. بما أنني جي ليفري مثلا les chemises ou en même temps j'ai livré les chemises et j'ai livré les vestes. Donc باش نعرف شحال غنحسب على les vestes وشحال غنحسب على les chemises اش كندير كنشوف على حسب quantité vendue. مثلا إلا بعت 6000 4000 ديال les vestes و 2000 ديال لي شوميز دونك نقسم على 6000 ونضرب في 4000 pour les vestes ونضرب في 2000 pour les chemises. Ou bien le chiffre d'affaires. Donc نديرو un exemple باش نفهمو. Pour le mois de septembre 2019, les charges indirectes d'une entreprise s'élèvent à 128 520. Les chiffres d'affaires pour les trois produits commercialisés A, B et C sont respectivement de 225 180 79 730 et 123 490 dirhams. Les charges indirectes sont réparties proportionnellement au chiffre d'affaires. Donc, mes étudiants, il faut mettre l'exemple déjà. Très bien. Bien. Travail à faire, déterminer la part des charges indirectes revenant à chaque produit. D'abord, on va نفرق هذه الشارج هذه 128 على هاد les trois produits proportionnellement ولا تناسبيا مع لي chiffre d'affaires ديال كل وحده. دير واحد الشيما. هاد 128 000. Je veux la répartir entre les trois produits. كل produit عنده chiffre d'affaires. إذا هاد لا شارج غتقسم على المجموع ديال لي شيفر دافير. بغيت نعرف شحال المجموع ديال الشيفر دافير هو 428 400 درهم. صافي دير ان هادي غتريبارتي على هادي ومن بعد كل واحد غياخذ البرودوي ديالو اون فونكسيون دو شيفر دافير ديالو. دونك كومون فير هاد الشيء ما عاودتها غير باش تبقى تحت عينينا ونفهموها. دونك نشوفوا البرودوي ا غنقسموه على 428 كنقولوا هاد 128 520 خصها تقسم على 428 400 اللي هي التوتال ديال لي شارج ديال الشيفر دافير. ولكن شحال الشيفر دافير ديال ا هي 225 180 دونك شحال غياخذ ا ديال لي شارج. لا ميم شوز بالنسبه لدي اي لا ميم شوز بور سي. دونك غندير واحد لو طابلو اللي غنفهموا فيه. دونك بور ا غنديروا لا ريغل دو 3 ا اش كتساوي 128 520 فوا 225 180 divisé par 428 400. Donc, il y a A, عطاتني 67 554.
B la même chose la règle de 3 essaye خصني التوتال ديال هادي وهادي وهادي لي 3 توتال ديال A و B و C ديال لي شارج اش كيعطيني شارج توتال اللي هي 128520 vous pouvez vérifier غتلقاو التوتال كيساوي 128520 درهم très bien دونك هذا هو اللي يعني طريقه سامبل هادي ولكن هاد الطريقه هادي عندها العيوب ديالها inconvénient de la méthode اولا لي شارج انديريكت ne sont pas homogènes بحال دابا هنا في هاد ليكزامبل اللي عندي هوموجين قسمت على شيفر دافير ولكن بعض المرات كيكونوا عندي دي برودوي اللي مثلا برودوي اللي الفالور يونيتير ديالو كتساوي 5 دراهم وبرودوي اللي الفالور يونيتير ديالو كتساوي 500 درهم وتلقى داك ديال 500 درهم شاد لا بلاص مثلا في الترونسبور اكثر من داك اللي شاد 500 درهم دونك البرودوي ne sont pas homogènes غير متجانسه اذا on ne peut pas les répartir à l'aide d'un seul critère ما نقدروش نريبارتيهم على الحجم او لا على لا فالور دونك تيكون واحد صغير والحجم ديالو كبير ولا فالور ديالو قليله دونك deuxièmement certaines charges n'intéressent pas tous les produits donc il ne faut pas les regrouper les charges indirectes à la répartition يعني ان كاين دي برودوي مثلا عندي 3 تقدر واحد لا شارج كتهم هي جوج وواحد ما كتهموش دونك ما خصناش نجمعها دونك كتهم غير هذوك لي دو برودوي اذا اشنو الحل الحل هو سكون ابل لا ميثود دي سونتر داناليز هاد لا ميثود دي سونتر داناليز ان شاء الله هي لا فيديو بروشين اذا كيفاش غنديروا هاد لا ميثود دي سونتر داناليز ان شاء الله غتلقاوها في لا فيديو بروشين ان شاء الله donc merci pour votre attention n'oubliez pas de liker les vidéos de les partager avec vos collègues vos amis etc et de s'abonner